على سلامتكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة وبخير وعلى خير. نبداو على بركة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كنت درت لكم البقلاوه يا البنات ويا الحباب، وقعدت لي البقايا تاع العجينة، وجيت ندير لكم البجاويه. ما نعرف ولا تعرفوها ولا ما تعرفوهاش. هنا يا البنات حليت العجينة ديالي كيما البقلاوه سوا، بصح نعاود نجوزها في هذيك تاع الرشته كيما راكم تشوفوا. نديرها كامل هكذا، ومن بعداتيك نقليها في زيت تكون سخونة والنار تكون متوسطه باش هكذايا ما تتحرقش. ومن بعداتيك كي نطيبوها نديروها في الكسكاس. ندير لكم رابط عجينه البقلاوه وتبعوا الخطوات ديالها. كي نكملوا يا البنات نطيبوا كامل هاد البجاويه ديالنا، ومن بعداتيك نوجدوا la farce اللي نديروها لداخل. بعد ما طيبتها وكملت ودرتها في الكسكاس، نديرها في الجفنه ديالي. ما حبيتش نحي لكم الصوت باش تسمعوا كيفاش تقرمش هذيك البجاويه ديالنا. نكسروها كيما راكم تشوفوا، ومن بعداتيك نديروا لها العسيله مع المكسرات. على بالي الصوت قلقكم شوية، بصح معليش انا باش نسمعكم فقط. هنايا البنات نفتت مليح البجاويه ديالنا، وشنو ما نخلوهاش مفتته، غير شوية برك. نقسمها كيما راكم تشوفوا à peu près واحد 3 mesures، ونزيدو نديرو كيله كبيرة تاع المكسرات، نزيدو نديرو la vanille. وهنايا البنات قعدت لي شوية تاع المرجان هذيك تاع البندق، زدتها باش تطلق الحلاوة والبنه. ومن بعداتيك نطم يا البنات بالعسل، نطم بالعسل ولازم تكون ثقيلة هذيك العسل. هذه ماركيوها عندكم في السهرة تاع رمضان ان شاء الله. المهم يا البنات نبدا نطم. حوست كامل يا البنات ويا الحباب كيما طميتو بالعسل، ما لقيتوش كامل في تليفوني. المهم نعطيكم برك كيفاش درت. بعد ما درت هذيك المغرفه تاع المرجان خلطت مليح، ومن بعد طميت البجاويه تاعي بالعسل حتى كي تشدوها كورة في يديكم. ومن بعداتيك احكموا papier cuisson وديروها في السنيوه تاعكم وجوزوها كامل على السنيوه، وبلاطيوها كامل بهذيك الكاس تاعكم ولا بالكوبات ولا بيديكم. المهم لازم تكون plein. ومن بعد انايا حطيتها ليلة كاملة في الفريجيدير، ولا كنتي مقلقة عليها ديريها في ال congélateur. وبديت نقطع فيها مربعات كما راكم تشوفوا. ولا شتوها ما شدت لكمش مليح عاودوا ديروها في الفريجيدير حتى كي تتلم مليح. ومن بعداتيك درتها في لي كيسات وخصتها كاساتين الله الله عليها. واش نقول لكم يا البنات، خرجت تشهي وشهي تكون في الجنة ان شاء الله. المهم يا البنات اللي عجبها الفيديو تاع اليوم والوصفه bien sûr تابونيني، ولا كانت جديدة ولا عجبها la vidéo دير لي j'aime، وفرحوني بهذاك ال commentaire اللي شباب كيما نتوما، ربي يفرحكم. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم يا البنات ويا الحباب. خليت لكم الصحة والعافية والستر. استودعكم الله، سلام.